السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ باش كتقولوا شنو داكشي عاوتاني؟ هذا القمرون، هذا القشور ديال القمرون. غادي ندير ديك المهم باش دوك الراس كنحيدو له، هذا كيبقى كنحيدو له دوك المصارن ديالو والعوينات ديالو كنحيدو ونخليو هذا. هانتوما شفتوا كنحيدو دوك العوينات، حيت المصارن وهذا العوينات والمصارن كيكونوا غير في الراس ديالو، كنحيدوهم ونخليو هاد القشيرات، القشور ديال القمرون هذا كله كنخليوه. ملي كنسالو بالتنقيه كنغسلوه مزيان ونخليوه كيتسقطر هنايا، نخليوه يتسقطر ونديروه في اللاطه ونخليوه نديروه في الفران. حتى ملي نطيبو الخبز ولا كيكة ولا اللي طيبناه في سميتو في الفران، نديروه في اللاطه ونخليوه على الفران سخون ونطفيو عليه، ونطفيو الفران ونخشيوه. هو راه كينشف، كي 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 ما عرفاش كي. المهم ملي كينشف كيولي هذا ناشف مزيان من الماء ومن سميتو ديالو، كنطحنوه. المهم انا نرجع معكم نوريكم الطريقة. ها هما خوتي القشور ديال القمرون، شفتو كيبسو، ها يبسو. طفيت عليهم الفران، طفيت الفران فاش طيبت فيه طفيتو ودرتهم فيه. شفتو عاوتاني ما يبسوش، شعلتو عاوتاني شوية تا سخن وليت عاوتاني درتو، طفيت الفران. هما دارو يبسو. دابا غنديرهم قدامكم في un deux trois وغنطحنهم بحال العطريه. شفتو كنصور بيد وشاده بيد. شفتو المهم انا غنطحنهم ونعاود نرجع معاكم. ها انا طحنتو، شفتو كي ولاو بودر. ملي كتبغيو ديروا هذا سميتو ملويات معمرين ولا هادي، الا بغيتو فيهم نسمه د الحوت بحال اللي دايرين فيهم الحوت، كديروا هكا راس المعلقة ولا معلقه ولا اللي بغيتو، وبحال اللي كيبغي يدير ديك البسطيله ديال الحوت والحوت غالي، كديروا غير الدجاج، كتقبطوا الفخيط ولا السدر ولا اللي بغيتو، كتقبطوا معلقه هكا عامرة وتلوحوها في الماء، وديروا داك الدجاج في الماء، ديروا ورقة سيدنا موسى وديروا مليحة وداك الشيء، وتخليوه يتسلق في داك الماء مزيان. ملي كيتسلق كتفرتوه وديروا عاوتاني ديك الحشوه اللي غديروا بصيله وهادي، غديروا فيها عاوتاني واحد المعلقة هكايا ديك الحشوه، كترميو داك الدجاج وكتعمروا دوك البسيطلات ولا ملويات ولا اللي بغيتو. عرفتي كتجي بنان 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 بنان، قسما بالله الا كيجيو بنان. انا راه دابا كنهز وكنصور بيد وكنعمر بيد وكنطيح في الارض. لا الا يلا خوتي، هادي راه كونوا مأكدين بالله كيديروها في العطريه د الحوت. العطريه د الحوت راه فيها القشور د القمرون، كونوا مأكدين بالله العطريه د الحوت راه فيها القشور د القمرون باش كتجي ديك العطريه بنينه. وانا كنديرها بوحدها، كل مرة كندير اللي عمرت كندير هكايا نص معلقه ولا معلقه ولا داكشي اللي هادي. والمهم اخوتي، وهذه هي سميتو الوصفة ديالي هاد النهار. ها هي كنديرها في هاد القريعه، ونسد عليها ونخليها ملي كنبغي ندير شي وصفه كنجبدها. يلا خوتي تهلاو فراسكم وشكرا لكم.